مرحبا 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 مرحبا. إيه. تبارك الله. جمعي راسك، هاد راه 5 طواليت. مرحبا، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. Bonjour. Bonjour, bienvenue. على رسول الله جاي ساسور. سيدنا محمد الله معاك. مال امك؟ مالها؟ انت مالك من النهار الاول تقول لي مال امك؟ توحشتها، دوزها لي دابا في التليفون. توحشتها، كدوزي شهر العسل في الفلبين، جنوس. إيه، صبري صبري، الزواج مازال ما شتي والو، ما شتي. سالا لي الصولد، بقى لي كاع باش ندوي مع امك. ما ديش مع امك. واش انت صاحبي انت عريس وما مشارجيش، باش غدوز هاد الليلة هادي وانت تليفونك خاوي؟ تا واش العرسان كيدوزوا العرس في التليفون؟ واش تا bagagiste ولا بالطبيب ديال البهيم؟ سيدي، انا غادي نفك لكم هذا المشكل. صافي، سكتي اختي من التهرنين. هاتي ها تليفوني، ديري النمرة ديال امك ودوي معاها. وما يدويش مع امك. ما يدويش مع امك، دوي غير مع امك انت، دوي مع امك، دوي مع امك. صباح صباح مواليه الملحة والسر عليه، تفضلوا. 21 درهم. ديال 20 درهم؟ ديال المكالمة اللي هضرت مرتك في التليفون يا. واش تا بنادم ولا téléboutique؟ لطيف لطيف، ما تنساش. شوفي يا اختي، ننصحك واحد النصيحة لله في سبيل الله. الزواج هو راه زوين، ويني النهار الاول يموت المش. انت مسكن، انت مكن نفرجك فيه. هاك تاكل فيها السم. تفضل تفضلوا تفضلوا. شديك شديك. تفضل. شديك خنسول. تفضلوا. شديك. تفضلوا. لا زيد، دخل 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 لك بخرج ال chambre وتسير سير تسير يا. كتغير عليا. انت بنتي خنسد وبنادم كيتفرج. شفتي يا ماما، شفتي؟ خرج العيب النهار الاول، قال لك علاش نقول ليه توحشت ماما. ولا يحيي يفقسك ليا وانت باقية عروسه. الحقيقة صبر عليا نرد الناس حوايجهم، داكشي باش دوزنا العرس، هذوك الزرابي والفراشات والقدور، ونجي بقى نجي عندك كل نهار حتى نحرر فيه المعيشة ونريد شراك الفم. الحاجه، الا سمحتوا، انا راه عارف هذا الشيء عائلي بيناتكم، واني انا غير بغيت ندخل بخيط بيض. اجي اختي، علاش انت ما تجيبيش الحاجة تسكنيها معاك هنايا في l'hôtel 5 étoiles، وقت اللي توحشتيها هي عندك في البيت، تشوفيها وقت اللي بغيتي؟ والله الا فكرة واعره. نوضي الحاجه، نوضي جيبي حوايجك، غدا وانا اليوم انا نمشي نقولها ليه. ياك هو يخلص؟ لا، هو يخلصها الحاجه. لا نفس على بابا، هاني راجعه. شوف، غادي تمشيو نيشان وتدور على يديك ديال اليمين وغادي تلقاو la chambre ديالكم، راه لوطيل كبير. سير يلا، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم اوليدي. تهلا في خوك، تهلا في خوك. حيد، والله ما درت فيها الضربة بالله. انت مالك؟ ياك لاباس؟ اش كدير هنا؟ واش كتصنت عليا؟ لا. ولا ما تنتصنتش عليك. مالك انت بعدا؟ ياك لاباس؟ واش انا مجوج بها ولا مجوج بامها؟ جايبه لي امها حتى l'hôtel حتى لهنا. ومال امك؟ اشنو اش قلتي؟ لا، بغيت نقول لك زعما مال امك ما تجيبهاش حتى هي ل 5 étoiles؟ مالها، ما تستاهلش امك؟ والله الا فكره، ودي السي سانسو. اجي الحبيبه، فين كنتي؟ كنت الصونا. صونا؟ درتي المساج؟ معلوم درت المساج. والصابوناج؟ حتى هو درتو. يا والحكاج؟ حتى هو درتو. بالحق نسيتي ما درتيش la coiffure. ما محتاجاش. ايوا لا، انا غادي نمشي ندير الصونا والمساج والصابوناج، ها ال pédicure، ال manucure، ونزيد حتى la coiffure، اييه. ايه، وشكون اللي بغى يخلص عليك هاد الشيء؟ نسيب العزيز، ياك الصونا كاينه من هنا؟ ايه. هاني مشيت. خرجت على ولدي. خالتي خالتي، راه هي اللي بغات تقتل المش النهار الاول. اتفق على ماما. انت انا عندي ماما هاهي. ماما هو اللي بغى يقتل المش. الله يهديك يا بنيتي، لعنوا الشيطان، قولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا الشيء راه ضروري توقع النهار الاول. راه قلتها لهم خالتي، ويني راه هادو ناويين غادي يفرتكوها وصافي. ونفرتكوها، فين كاين المشكل؟ انا راه 1000 وحده وجوج كيتمنوني، كاين هادشي ماما ولا لا؟ غنفرتكوها كاع، انا راه 1500 واحد كيتمناو. علاش وصلكم لهاد الهضره؟ نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، الله يهديكم، نعلو الشيطان. حنا الله يرضي عليك اوليدي. شوف يا خالتي امل، قولي لي اسمك خالتي زيهان. نعلو الشيطان. انا على قبلك غادي نرجع لها، انا ما تنبغيش. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان. ماما، شكون اللي حسن لك؟ الناس غاديين في حالاتهم، annulez la réservation. ويلي ويلي ويلي، ياك لاباس سيدي؟ ما عجبكم ال service ديالنا؟ شنو واقع؟ اليوم النهار الاخر ليا مع هاد المخدة، اليوم مات الموت. وصافي نانولي حتى لمواتكم صافي. لا هما غيبقاو غيكملوا سيمانه هنا بوت نبت. بوت نبت. عندك شي 400 تما؟ ما عنديش. ساسو شي مكالمه. شي 20 درهم. بسم الله. هذه مالها؟ لا لا، سعادة المدير، بيني وبينه شي مكالمه. ياك عندك تليفون في البيت، يمكن لك تهضر كيف ما بغيتي فابور. فابور وما كتحشمش، moustache كيعمر مخده، طالع واكل نازل واكل، واش تسانسور ولا téléboutique؟ اه لطيف اه لطيف. سانسور. اجي. سانسور، غادي تمشي لداركم تجلس واحد 3 ايام ديال الميزان. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله لاله. يخليك لاله، قولي لي واحد السنسور فين غابر؟ سانسور لاله راه mise à pied، بغيتيه في شي حاجه؟ كيفاش mise à pied وانا تجيب لي الزريعه وكاوكاو واللوز؟ الزريعه؟ واخا لاله واخا، من يجي نتصل بكم. ولكن يقول لي سربي راسو، راه ما كنتش باش نتلف الوقت، وهذا راه ماشي service. واخا لاله واخا. ورجي خلاص، عاش من زريعه. كيفاش انت سايقه الخبر لهذا الشيء ما قلتي لي؟ ما فراسي والو monsieur le directeur. عيطي ليه وقول ليه جلس 3 ايام اخرى في دارهم. صافي واخا. مزيان، هادشي اللي بقى خصني في هذا l'hôtel غير الزريعه. اه سانسور، اسمح لي نسولك واحد السؤال، الا جا العيد الكبير في رمضان واش نذبحوا الصباح ولا حتى الدوين المغرب؟ اه تخربيق، وانت اش بان لك؟ انا بان ليا ندفعوا الصباح باش نوجدوا القتبان والتقليه المراد الظهر باش ناكلوهم في المغرب. هي يولي ما صبرش وجا الجوع. اللي ما صبرش ياكل ويصوم شهرين متتابعين وها هو ناضي. يا ربي دوز هاد النهار بخير. السلام عليكم. وعليكم السلام لاله، عندكم شي réservation؟ اش قالت هذه؟ قالت لك امي مال هاد السلعة برافو، قوليها لها بالفرنسي. واش غير هي اللي قاريه؟ كون ما باك خرجك من الرابع كون راكي كاتبه في القليميه. عيطوا على البوليس، عيطوا على البوليس. ياك لاباس الحاج؟ الطوموبيله نزلت منها، جا واحد ركب فيها زاد فيها، ما عرفت فين زاد. سيد الحاج، هذاك السيد راه خدام معانا، رد الطوموبيله stationna وغادي يجيب لك السويرتات. ايوا ولكن نجي ندوز congé تخلعوا فيا من نهار. الصالحة ماشي الصالحيه، راه la carte ما بايناش مزيان، واش 66 ولا 86؟ انا المهم 36. ما درويش على قد حالي انا. الله يخليك الله يخليك الله يخليك. سليمه، سيد الحاج، سير دي الحاجة la suite ديالكم تسراحوا، الدراري غادي يخلطوا عليكم من بعد. سانسور، اللي خص الحاج يبالو. هي الاولى، تفضل. يلا. سمعني تا مديريتك كي دايره، ما عندي ما نقول اسي. مرحبا حاجة زيدي قدامي. لا جايين مخيمين ياك. شتك جايب عاد اللعه وحده، فين هي الاخرى؟ هو راه ولدك هو اللي عطاني وحده وقال لي الاخرى خلاها عنده. وفين مقاومه؟ راه بقاو كيعمروا داكشي ديال الكواغ ديال l'hôtel. يا قلت لك الحاج قول له يطبعها لك قبل ما تشريها. تدلع محتاجه كاع للطبيع، راه باينة مسيفتها. ايوا هكا قلتي المرة الاخرى وهي خرجت قرعه. تسمحوا لي نقلبها؟ راه هي فيدك، تعرف تقلب دلعت. والله اودي ويلي. دلاحه معتبره، ما عندي ما نقول، هي ناقصه الحموريه ويني الحلاوة من داك الشيء راه. تقول لي دوك الودين عندك تسمع بهم ولا كتشوف بهم؟ السلام. Hop là. مالك؟ لا غير غلطت في l'hôtel، سمحوا لي. لا ما غلطتش الحاج، لا لا، بغيت غير نقول لكم مقزبرين انتم هنا. لا بغيت نقول كل شيء بخير، l'hôtel راه فرحان بكم اللي جيتوا عندنا. ايه الختانه ولا ما احتاج، شوف كل شيء عندكم، التلفازه راه هي، ال télécommande ها هي، داك الشيء ديال التبراد مع انتم منوضين هذا راه كاين التبراد وداك الشيء. الحمام ما عرفتش ما بدلتوش ياك؟ باقي في بلاصتو. البالكو ها، الله يعاونكم. اجي هنا. نعم سيدي. هاد اللعه اللي تصنتي ليها في سانسور، اجي دابا نطبعوه. لا بلا ما تطبعها، ويلي واش انا كنتفلى؟ انا راه كنعرف حلوة الحموريه ناقصه. الله يخليكم. اجي هنا. نعم سيدي. مال هذه؟ ديالك. لاش؟ قهوة ديالك. وسيدي الله يكثر دلاحكم، العواشر دايرين انتم هنا. بشويه. احمد عرفتي انا منين جاتك الدلاحه؟ اسيدي دلاحه ولات كتعطى pourboire في 5 étoiles. الذوق ارموس. لا ما عنديش الموس، تقدي بالمنشار. وما المنشار ما غيقربهاش. بلاتي. اشنو؟ Allô oui سليمه، سانسور ها هو معايا. الو نعم، كاين هنا مسلسل. انا عاد دابا خرجت من عندهم تشعلت لهم التلفازه، وريتهم ال télécommande، وريتهم كل شيء، وعطاوني دلاحه pourboire. ها الله طا يا لطيف. غنخلي لك حقك، غنخلي لك حقك، تنطبعوها بعدا نشوف. واخ صافي صافي صافي. سنسور مالك ياك لاباس؟ مايل ليا، مايل ليا انا في هذا الاوتيل. انا بغيت غير نعرف واش هذا اوتيل 5 étoiles ولا موسم لي جيش هاد لي جيش. الحاجة مشات لاله la piscine ودلات رجليها متقاشره. مشات لهم في الصباح لل restaurant، حيحات عليهم، قالت لهم بغيت الرغيف بالشحمه. منين غيجيبوا هذا الرغيف بالشحمه في اوتيل 5 étoiles؟ منين؟ اما الحاج مشات تقابل لك مع النصارى وهما جالسين، وجبت التيمومه وجلس يتيمم النصارى، كلشي طعط هربوا ونط لينا الروين. حنا هنا في الاوتيل كملوها وجملوها ليا بالصخره في الزنقة وانا بهذه الحالة هكا. شد الصوت هذا، شنو وقع؟ اش كاين سليمة؟ ما عرفتش monsieur le directeur، ما عرفتش. والله ما عرفت. نعم ما عرفتش. دخل في l'étage. حان جيب لي extincteur، تبعوني. واخا. ياك لاباس، ياك لاباس شوية سي المدير، مرحبا، ادخل. مال هاد؟ فين غاديين؟ اجي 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 اجي. تسنت ليا، كيفاش مال هادو؟ واش انت يا رونتي لوطيل كامل شاعل العافية في البيت وكتقول لك مال هادو؟ اش من عافيه؟ الله يهديك السي المدير. ما كاين لا عافية لا والو السي المدير، والو. غير شي قطيبات كنشوف فيهم والسلام. ماكلتكم راها ما عجبتنيش. راه ممنوع على لا سليمة. سير عندهم قول لهم راه شي باش ما كاين. انا بغيت غير نعرف منين جاك الفاخر ومن جاك القتبان. سنسور الله يجازيه بخير، اللي كنطلبها منه يجيبها لي. زيد دخل كل معايا حس طيب ولا جوج زيد. لا غير سيروا، خلي لي شوية في البيز. احنا جايين، احنا جايين، احنا جايين. زيدوا تفضلوا. وسيدي دخل، دخلوا قدام، انا نتسناكم. صافي واخا. اجي بقى لك غير تحرقنا، صافي هي اللي بقات. انت اللي قلتي لي اللي خصاتو جيبها ليه، بغى المجمر والفاخر، جبت ليه المجمر والفاخر، الفاخر الفرنان اللي ما كيطفاش. عرفتي اش غدير دابا؟ سير جيب الطابع باش نسني لك واحد ال mise à pied زوينة. حتى واحد ما يخرج congé هاد الايامات، على الاقل تيمشي السيد اللي غادي يزورنا. D'accord. Les repos sont suspendus. Et la suite, vous l'avez vérifiée؟ Elle a été vérifiée plus de 5 fois ce matin, monsieur le directeur. Bien. شو وقع تما هاد الصباح؟ مودي. مالو؟ كيفرق البريمات. سير اصاحبي، بحال خديت انا ديالي، سير خذ ديالك. شوف خرج في عينيك، خرج في عينيك اصاحبي، كون قاصح. صباح الخير نعمس، واحد الدقيقة إلا سمحتي نعمس. لاباس؟ شنو؟ ال prime. اش من prime؟ ما خديتش انا ال prime حيت عاد جيت انايا، ما عطيتينيش. واش انت ضربك الله السيد ما بقى له ولا يجي وانت كتقول لي على prime؟ سير قابل شغلك. سبحان الله. Hello. Welcome sir. سنسور. What؟ دابا انتوما السونسور تيجي عندكم ماشي تتمشيو عنده. حنا مازال في ميريكان ما كاينش هادشي ها. لا نعم، هاد ال bagagiste سميتو سنسور. OK. دابا انت سميتك سونسور. سميتني سنسور نعم سيدي. OK. والسونسور مصاوب ولا خسر؟ لا سنسور مصاوب نعم سيدي، خصوصا مع الناس المزيانين بحالك نعم. Welcome sir. Thank you. سانسور، قول لي واش تقضي لي واحد الغرض؟ غيجيو عندي حفايدي هاد العشية وبغيت ندير لهم surprise، OK؟ بجامع الفنا شوفوا الحنوشه القروده، but I am tired. ممكن تجيبهم لي la chambre؟ ممكن؟ معلوم ممكن نعم سيدي، معلوم ممكن. انت غير قول لي وقتاش وانا غنجيبهم. انا راه سنسور يا من لا يعرفه. شوف ورك على ال bouton سنسور يتفعل. Fantastique، wow. Dollars درهمز. Welcome. تي خمسة اللفعات وكلهما كاينين. لا هو مش يجاوب، يجاوب. جفف سكتنا دابا نتفاهم معاك. Monsieur le directeur, qu'est-ce qui se passe؟ شنو؟ لقاو. لقاو حنش في l'étage. حنش؟ حنشه. Bonjour سيدي، مرحبا بكم. Bonjour. كاين شي réservation؟ درتي la réservation؟ La réservation راه كاينه. قولها لها. الله يخليك لاله، مسيو لبيب وحبيب. مرحبا بكم سيدي، d'accord. جي عندي، note ça، note. ابتسامة حاضرة مزيانة. الابتسامة حاضره ومزيانه. استقبال تا هو مزيان، ما بيهش. استقبال مزيان. شوف، اعطيها un bon point، ها اعطيها un bon point، اعطيها هي la bon point هنايا. ها هي. باش تعطيني. ها هي، ها ال bon point. Bien. شوف لي هذاك ascenseur العيان. ها هي، قالت لك ال ascenseur عيان. وقالتها قدامنا. وحيد هذاك ال bon point، ضرب عليه ما نشوفوش. ها هو. هكاك ما خصهاش تقول هذا الشيء قدام ال client، فهمتي؟ Ascenseur عافاك، les chambres 1223، 1224. مرحبا سيدي، passez un bon séjour. لا ال ascenseur دابا ما عيان ما والو. كيفاش عيان ولا مالو؟ لا لا، كان ال ascenseur عيان ولا خاسر هي نسدو هاد l'hôtel. شوف، وما عندكم مناش تخافوا، معاكم ascenseur. Note ça، قيد، دير لي ال bagagiste قافز. Bagagiste. قافز. كيفاش دابا غادي نكتبوا هذا القفز بالعربيه؟ كتب ليه نطاط يا نوطو. غادي نحطو ال bagage ونبداو الخدمه. انت غتمشي la piscine وانا في ال restaurant. و les chambres؟ من بعد داكشي. Les chambres، نعم سيدي، عندنا من داكشي الرفيع، عندنا اللي كيطلعوا على la piscine وعندنا اللي كيطلعوا على الجبل. وشوف، ما نبغيكمش تفلتوا واحد الغروب، يا سلام يا سلام، لوطيل هائل. الغروب، اجي انت، اجي، قيد قيد، هاد ال bagagiste قافز بزاف. قلنا قافز هي نطاط. ايه. وبزاف. هي الغايه، ديال الغايه. لا حسن جات بارع. دير اسيدي بارع، دير اللي بغيتي، دير اخويا. قال لي شوف، غادي ندوزو les restaurants هما الاولين، من بعد غادي نتبعوا لهم la piscine، وقال لي هذوك les chambres نخليهم هما الاخرين، فهمتي؟ يمكن الا عندك الحق، حيت la réservation دارتها لي وزارة السياحه. اللي قلنا راه عرفتها انايا، عرفتها، شميتها شميتها. شوفي، نمشي نشوف لك اش كيديروا دابا وغادي نرجع عندك نجيب لك اخبار. ساسو، اش ما تكونش عرفتي اش قالوا عليا؟ ويلي، واش انت يا دي وسليمه، واش حتى النهار اللي جاي تبقشيش وتبقشيش عاد انت مالفه كتلبسي l'uniforme ديال l'hôtel؟ مالكي اليوم؟ اش جاك؟ شنو جاك؟ وراه وقف عليا المدير، ما عرفت ما ندير، شنو نقول له؟ صبر نلبس. شوف، الماكلة راه مزيانه وال service مزيان. اش درتي انت في la piscine؟ ها la piscine مزيان، خاصنا نشوفوا غير les chambres. Les chambres من بعد، من بعد les chambres. تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. إيه، كلشي في امان. لا، في امان. مزيان. والراحه. آه. صحتكم. صحتكم. منين طاح ثاني هذا؟ قول لي، اش كنا قيدنا لهذا؟ دا سيدي قيدنا ليه نطاط بارع. زيدوا مريقل بلا قياس. باش ثاني غادي نقيدوا هذا مريقل بلا قياس بالعربيه؟ دير ليه مضبوط على الغايه. يلا، الا كنقول لك قيد واحد الحاجة خصك تقيدها، ماشي انا كنقول لك قيد وانت. Bonjour. كي دايرة لاله؟ نتمنى يكونوا عجبوكم les chambres، نعم سيدي. تفضلي لاله، تفضلي. غير الا سمحتي غنبسل عليك واحد شويه، بغينا نشوفوا les chambres اللي في la façade الاخرى. هادو ما عجبوكمش؟ Non، مزيانين، ماشي غير هو بغينا نشوفوا زعما الا كانت شي chambre اخرى احسن من هادي. الله يا ودي، راحت ال client هي الاولى. انا نعطي ال bagagiste ال passe، هذيك الساعة يوريكم les chambres اللي خاويين، خذوا اللي بغيتو. شكرا شكرا. Impeccable، جا معاك l'uniforme. ميرسي سيدي، ميرسي، ربي يخليك، شكرا. احمد، عافاك عيط لي على ascenseur. شكون هاد ال ascenseur؟ Ascenseur هو ال bagagiste ديالنا، نعم سيدي، ميرسي. اه اسيدي، قول لي، اخر تقييده قيدناها على ذاك ال bagagiste اشنا هي؟ قيدنا عليها سيدي مريقلو بزاف. يعني مضبوط مضبوط للغايه. زيدوا في شي شكل. في شي كيفاش دابا غادي نكتبوا هذا في شي شكل بالعربيه؟ تكتبها واش انا غادي نبدا نفسر لك كاع النهار كي غتكتب هذا الشيء؟ غتكتب في شي شكل، يعني في شكل اخر كتب. المدير ديالنا هذا. الو المعلم. نعم اسيدي. Oui المدير، كلشي مزيان اسيدي. لا لا، لوطيل كله مزيان، غير بالنسبه، نعم اسيدي، بالنسبة les étoiles زيدوهم، يستحقوا. سليمة، جبت لك الاخبار الصحيحة على دوك الجوج جايين على الزيادة للخدامه، ولكن ماشي لكل شيء، les étoiles، فهمتيني كيفاش؟ لوطيل عندك على احسن ما يرام. ياك بعدا عجبناكم العمس. ايوا ماشي غير اجي خذ نجمه، غير هو هذاك ذاك ال bagagiste عندكم، شوف معاه شوف معاه. راك عارف حنا. هي انا عارف باللي نتوما شنو هي اخر كلمة كتبنا على ذاك بنادم؟ كتبنا عليها سيدي في شكل اخر، ولا عقلتي رانا اللي ترجمتها للعربيه. هذاك الشيء علاش انت غتحيد لي داك الشيء اللي ترجمتي وغدير اللي كنقول لك انا، غادي دير كارثة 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 عظمى. غادي دابا غادي نترجموها بالدارجه. غترجمها بالفرنساويه، ترجمها بالانجليزيه. مالو هذا؟ مالو؟ علاش لابس ال talon؟ والو والو سي المدير، غير بغيت étoile حيت تسمع هما غادي يزيدوا étoile. شوف سعادة المدير، الا بغيتي étoile خاصك تحيد هذا. راه انت اللي غادي تحيد من قدامي، زيد قدامي زيد قدامي، عباد الله وكلنا عليك الله وجلد النار. ويلا عباد الله، مالك باغي تعقدني؟ واش بغيتيني نتوسخ بيك؟ ما عجبنيش هاد الشيء ديالكم، انا كيعجبني شي حاجة قديمة عندها تاريخ. انا المراة ديالي تزوجتها وعندها 90 عام. تبارك الله، وشحال دوزتي معاها بالسلامه؟ احلى 3 ايام في حياتي. والله يجعل شي بركة. اسمح لينا سيدي، ما كاينش هادشي عندنا. صافي انا غادي نمشي في حالي، نمشي للمدينة نقلب على شي اوتيل قديم عنده تاريخ. La peau ديالك sèche، خصك دير شوية د ال gommage. مالك هنا؟ Les rides شرفتي، mais bon c'est pas grave. كيفاش شرفت؟ راه les mises à pied ديال باباك راه هما اللي شرفوني انايا. ايوا لو كان جا بابا vraiment يدير هذوك les mises à pied لو كان. ايوا راه انا غير صابر اختي وصافي، هادشي اللي عطا الله. قول لي، دير ليا méchant. سوبر، عاودها. Génial، like it. Sincère، قول لي vraiment تلعب معايا un rôle في la série ديالي، une parodie، une parodie، une parodie. شنو هذاك الشيء ديال التمثيل؟ Oui. تنحماق عليه انا من صغري، تنحماق عليك، كنت كندير داك الشيء في المدارس وفي دوزوني في اليوتيوب، في اليوتيوب دوزوني، شفتيه ياك؟ Mais bien sûr، tu as fait le buzz، le buzz، le buzz. ديال اليوتيوب. Like it. Yes. ها انت شوفي هذه عاوتاني، شوفي. Tu es vraiment génial. Avoué, spontané, magnifique. Papa, s'il te plaît, بغيت سانسور يلعب ليا le premier rôle في la série ديالي، comme ça je le dirige. كل شيء الا هذاك سانسور. Papa، s'il te plaît. بنتي انا كنشوف المستقبل ديالك، هذاك خينا راه ما كيعرف يدير حتى شي حاجه. يلاه ال bagage والسانسور وتريا بالحفله. S'il te plaît, papa, oui, justement, راه le rôle ديالي de réalisatrice de vraiment l'encadrer. Vraiment comme ça et de le rendre un grand acteur. Grand acteur وانا؟ غتكون plus grand que lui. انت هنا وهنا. مشكلة، عندي شرط. Oui papa. ما يلعبش معايا directement. بابا. وتعطيه دور صغير. Papa، s'il te plaît، غادي نعطيه هو le rôle ديالو صغير. غادي نوحلو فيه، غادي يسخن عليه راسو. يلا يلا يلا. Papa، s'il te plaît، وشوف، je te promets غير غيكون معاك la séquence غادي ندير doublure، s'il te plaît papa. OK، c'est bien، parfait. Oh super، I like it. OK، سانسور سانسور سانسور، concentre-toi. نسى دابا لوطيل، نسى كلشي. دابا شوف، انت tu es un soldat، enfin chef ديال les soldats ديال جولز سيزار، OK؟ Chef. Oui، chef. Donc la posture. OK. شوف، غتكونسونطرا، توقف حدا باب ديال l'ascenseur، السلاح في يديك، غير غادي يخرج جول سيزار et كليوباتر، tac، tu le tues. غتقتلو. راه السفرة ديال الحديد اهو. سانسور سانسور، je t'ai dit que هذاك الشيء واخا كاين l'accessoire غادي يبان للناس بصح، mais c'est du montage vrai، c'est du montage vrai. هذاك الشيء غادي بالعاني، OK؟ Concentré. OK. صافي. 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 OK، يلا، OK. Oui, c'est bon. Stand by. يلا. أتريد أن تقتلني؟ راه ما يمكنش ما Coupez. Censeur, s'il te plaît. قلت لك غير غادي تحل l'ascenseur غادي تقتلو. كيفاش انا غادي نقتل المدير؟ Mais c'est pas المدير، c'est Jules César. راه واخا سيزار راه هو المدير وغيعرفني انا censeur نقتلو. S'il te plaît, كتضيع ليا دابا وقتي، كتضيع ليا journée tournage. بابا، s'il te plaît، قول له واخا يقتلك c'est pas un problème. أنا ماشي باباك، أنا جول سيزار. Tu as vu? Tu as vu? هو il incarne Jules César. S'il te plaît, concentre-toi. انت الشاف ديال les soldats ديال Jules César. OK. يلا. Ouf, concentre-toi. On refait. Stand by. أتريد أن تقتلني؟ Coupez, coupez, coupez. Censeur. S'il te plaît, s'il te plaît. اسمحي لي اختي، انا جيت راه ما كرهتش انا نقتلو، ولكن راه تيبان لي في اي لحظة يقدر يعطيني mise à pied. OK صافي، غادي نبدلو هادشي كامل. بابا، tu me suis? ماشي باباك، أنا سيزار. OK. Tout le monde en place. يلا. اسمحي لي راه بغيت نقتلو ولكن. يلا طلقيني دغيا نصور، طلقيني. OK. Action. ها ها ها، أنا سيزار، ألا تحشم؟ تريد أن تقتلني؟ سليم. لا لا لا، سيزار، أنا ماشي censeur، سيزار ماشي أنا سيزار. أصحابي، أصحاباتي، سأمشي في حالي إلى بلاصة جميلة لأجل مستقبل جديد وحياة جديدة. اش كاين؟ مالكم مجموعين هنا؟ لا والو سي المدير، غير censeur. مالو censeur عاوتاني؟ تكلمي. مشى لورزازات. اش يدير في ورزازات؟ مشى tournage. كيفاش tournage؟ مزيان، هادشي اللي بقى خصني غير ال tournage. مزيان. Bon، نهار الجمعة غادي يجيو عندنا الشعراء من العالم بإسري، غادي يكونوا عندنا هنا في l'hôtel. خاصكم تحترموهم وتقدروهم، هذوك الناس راه عندهم الاحساس رهيف وكيغضبوا دغيا. نعم سيدي، انا تنغضب دغيا، ياك ما نكون شاعر وانا ما في خباريش. وسير يا قبل ما تسوليني على الغرفة وأشياء أخرى، شكون اللي رسم هذيك اللوحة؟ هذيك اللوحة سيدي؟ قصيدة شعرية معلقة في الحيط. يا سلام، رأيت القرنفل يستقبلني ها هنا فقلت وجدتها وجدتها، أنا الماء وأنت السماء. أنا الله يحفظك. قول يا سيدي، عندك شي réservation عندنا هنايا في l'hôtel؟ أنا مع الشعراء اللي نازلين عندكم هنا. الله يحفظك، تبارك الله عليك. قول لي بعدا سميتك. سميتي أنا؟ سميتي سليمة. سليمة، سلمت سليمة من كل أذى، توارى عنها الحزن وغاب عنها الردى، فيا حبذا سليمة. هذا راه كل ما كان ملك، خليه عندك وردي بالك مزيان. ولكن هذا واش الدرهم ولا الاورو؟ اورو، عملات زائفة لا قيمة لها، اوراق الحياة. المهم خليها عندك يا قرنفله. Censeur، دير الشاعر ديالنا la chambre ديالو. تفضل معي نعم سيدي، تفضل تفضل. سي محمود، الا سمحتي الله يجازيك بخير، بغيت نسولك. تفضل. دابا شنو ندير انا الا بغيت انا نولي شاعر؟ ولي شاعر؟ خاصك تعرف راه كل انسان في هذه الدنيا بداخله شاعر، غير ما جايب خبار. حيت هذاك الشيء ديال الغضبات انا تنغضب. دابا راه يمكن السي محمود انا دابا في الداخل ديالي دابا انا شاعر وما فراسيش. مزيان، الغضب اساسي في الالهام ديال الشعر. لا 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 والله عافاك، لا لا الله يخليك والله ما. خادم الرجال سيدها. ها؟ ماشي شي حاجة صريف بسيط وصافي، هذا بيت ديال الشعر. دابا عندك هذا واحد ومازال لك 999 بيت ديال الشعر باش تكمل 1000. غير تحفظهم مزيان، خاصك تنساهم، وملي تنساهم غتصيب راسك شاعر من حيث لا تدري. من حيث لا ادري، الله يخلف. سليمة، هذاك محمود الشاعر دور معايا، عطاني هذا البيت الشعري هذا: ما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابة. قرنفل سنسور. لا، خصني نولي شاعر، بغيت نولي شاعر، غادي نولي شاعر. لاباس؟ الحمد لله. اش حب الخاطر سيدي؟ لا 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 لا، بارك الله فيك. لا. شدي. شكرا. والله حتى تشدي وما تحنتينيش. خادمات الناس سيدتهن. هادشي ماشي فلوس، هادشي حرز. بسم الله الرحمن الرحيم. هذاك الشاعر اللي جا قبل الوقت قالوا لي ماشي اللجنة المنظمة اللي مكلفة به، واش خلصك؟ القرنفل. شنو؟ لو الشيح واش خلصك ولا لا؟ محمود، لا لا مازال، ولكن بالحق خلي واحد l'enveloppe كبيرة وعامره. الليل والخيل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس القرطاس. ايوه، هو البارود. لا، هو الورق. والقرطاس والقلم. دابا السي محمود راك، دابا انا راه حفظت 23 بيت ديال الشعر. مزيان. 23. مزيان. لا، ما مصرفاش هذه. هاك هذه. استاذ، الله يكثر خيرك، راه خصك تخلص ثمن الليلة ديالك في الفندق. ثمن ليلة في الفندق. طيب سليمة، هات الجوى فيه الكنز وما قد جاد به العشق والهوى. الفلوس الفلوس، واش عندك الفلوس؟ فلوس. تفضل، هذه قصيدة بعنوان ثمن ليلة في غرفة بالفندق. أستاذ، هذه راه مؤسسة تجارية، خصك تخلص. تجارية؟ خصك تعرف راسك مع من كتهضر، راك كتهضر مع شاعر مفرط الإحساس سريع الغضب. ياك ما سمعتي محمود؟ ما محمود قلتي يمكن درويش. كن ابن من شئت واكتسب أدبا. زيدو. يغنيك محمود عن النسب. أستاذ، خصنا الفلوس. فلوس؟ Sécurité. شكون هادو؟ شتي هادو؟ شكون هادو؟ هادو عندهم واحد القصيدة رائعة دات عدة جوائز. عنوانها؟ عنوانها ثمن ليلة في السجن. هز لي هذا. سليمة. يلا. سلمة سلمت يداك من كل الجوى. ها إن لي عذرة ألا تكون قد دفعت. مصادر أمنية إن عبوة ناسفة انفجرت فجر اليوم. Ascenseur، اجي، قالوا لي كان بغا يوقف بك l'ascenseur البارح. Oui، ما عاودتلكش، البارح واحد ال client طلع معايا في l'ascenseur، غير هو بعدا فيه واحد 120 ولا 130 كيلو، جايب معاه واحد 4 البوليس قدهم قداش، وقال لك اسيدي بغاو يطلعهم بخطره في la chambre ديالو. شوية ما يتكوانسا بينا l'ascenseur في ال troisième، وانا عارفني كنخاف من l'ascenseur، دار ربي تا ولد الخير وصافي. وسير سير، واحد السيدة يلاه دخل وراه عنده باليزه وحده. عندك سيدي 1114. سنسور دي السيد 1114. مرحبا، تفضل. نعم سيدي. وريني غير البيت. بغيت غير نوصل لك تفضل، انا نحيد عليك هاد الباليزه. لا يا خليها، معليش. اللي بغيتي. نعم سيدي، اللي بغيتي. الو، نعم، ايه الباليزه هي معايا، والشيء الاخر كيف اتفقنا راه في ال coffre ديال الطوموبيل، وعندي شي حاجة في الكراج، ايه المكحل والقنابل وواحد 10 ديال السيوفه. اي كنتسنى غير يتصلوا بيا وننفذ. مع السلامة. مالك؟ غير خليه، ما غادي توصل غير فين وصلك الله. ياك انت مؤمن؟ مؤمن، خليت انت مؤمن، كنصلي وكنصوم وكنزكي. غير البارح الله يقبل واحد السيد مسكين عطيته 20 درهم باش يتعشى في سلسبيل، ودافعت انا القرعة باغي نمشي للحج الا كتب الله. وعلاش هاد الخوف؟ موت وحده كاينه في الدنيا او لا؟ لا ايه، خاصك ديما دير في دماغك باللي الموت كاينه. كاينه، ولكن على سلامتك. الله يسلمك. شتك تبدل فيك اللون. لا لا لا، انا وصلنا. ها هو البيت ديالك على اليمين. زيد وريني البيت باش نشوف ياك ما خاصها شي حاجة. خلي الباليزه وزيد وريني البيت. واخا واخا. إلا خصاتك شي حاجة عيط la réception نمره 9. سنسور اش واقع ياك لاباس؟ تهدن انا شفتك غير جاي. اجي خلاص. اش واقع؟ كيفاش اش واقع؟ السلاح ديال الدنيا والدين كله عندنا هنا في لوطيل، نتوما ما جايبين اخبار. السيوفه، السلاح، الفراده، القرطاس، القنبول، كلشي هنايا. وعنده ال coffre ديال الطوموبيله ديالو عامر، داير مع واحد السيد غادي يعطي داكشي كله. اما واحد الباليزه عم الله شنو فيها؟ ياك ما نعيطوا للبوليس. لا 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 لا، تهدنوا شوية حتى نشوفوا اش واقع بلا ما نتسرعوا. اش من chambre قلتي لي؟ 1114. 1114. الا احتاجيتوني انا في بيت الماء. الدراري وقيت الخدمة، تبعوني. نعم. السلام عليكم مولاي، عافاك واش ممكن تعطينا السوارت ديال الطوموبيل ديالك؟ بغينا نحولها من بلاصتها. حيت سد الطريق على واحد الطوموبيله ديال واحد المراة، وبغيناهم غير 5 ديال الدقائق ونجيبوهم لك. اسمح لنا مولاي. هاك دير ال télécommande وخليك بعيد. بعيد؟ هاك خويا من البعيد دير خدمتك انت. راه دوك السوارت راه حيد منهم الساروت ديال الباليزه. الباليزه؟ هاك يلا ما تعطلش. الباليزه حتى هي. اي سير ما تخافش، ردوا البال الدراري، ردوا البال. الله اكبر. القنابل هاك اسيدي، هاك الكلاشنيكوف، المدافع. ضربيه مزيان. سنسور. بسم الله الرحمن الرحيم. وتا الجنة تابعيني ليها، تا هي تابعيني. سنسور بسم الله عليك، راك مازال غير هنا معنا في لوطيل. بقات لك غير الجنة. نوض نوض تقعد، هادوك راه يقشيو شط عاشوره. هاك شد السوارت ديهم السيد وما تقول ليه والو. يلا نوض. قشيوشة عاشوره ما يمكنش. والباليزه اش فيها؟ الباليزه شنو فيها؟ دوز عندي للبيرو ونوريك شنو فيها. سيروا لخدمتكم. صباح الخير بيا. صباح الخير. صباح الخير سليمة. صباح الخير. اي هي انا سنسور جات فوقي عاوتاني، انت اللي جابك الكوجه. ايوا شنو عرفتي شنو اللبسه؟ راه كلها signé بحبه بحبه، ما كاينش الحطه محطوطة. ياك هو جا راه حتى واحد ال mise à pied راه محطوطة تما signée légalisée هاد الشاف. علاش ثاني عاوتاني في النهار الاول؟ علاش؟ على امتى كان خصك تدخل بالسلامة من ال congé سنسور؟ اثنين. ايوا اليوم راه 3 على سلامتك. ايه في ايه؟ مش عوايده يتاخر يعني، في حد موقفه من فوق ولا ايه؟ لا ما دابا راه غير هو راه موالف ديما مزيان، غير دابا شوفي كيفاش ما راه كاين واحد اخر الا بغيتي تمشي ليه سيري ما. طب ممكن تنزل الاثنين واي واحد فيهم يجي، تتفضل حضرتك الاول. لا انا نجي لهم هما الاثنين، ولكن الا جاو تتفضلي انت الاولى. لا ما يصحش، انت الاول. لا والله ما يصحش، انت الاولى. لو النبي انت الاول. والله ما يصحش، انت الاولى. في مغاربة كتير قوي نازلين الاوتيل الاجازة دي، عاجبهم قوي ال service. لا ال service حنا عندنا والله ما تهضري عليه، لوطيل عندنا مخير وكل شيء زوين، ال service والخدامه كل الا واحد السيدة عندنا في الاستقبال هي اللي شوية. إيه مالها في ايه؟ قبيحة قبيحة مدام. مادموزيل يا فندم، يا مز انت يا مز، انا مادموزيل وانت؟ مازمازيل. إيه؟ انا monsieur monsieur. خضتني. ما تخطيش. اسمي وردة. والله الا ورده ورده زرده زرده زرده. كفاية بقى، ما تكسفنيش قوي كده. تكسفيش خلاص تكسفي. قولي بقى، ممكن نشرب حاجة بعد الظهر على ال piscine؟ شكون انا؟ امال امي. معلوم واخا نشرب معاك انا اللي بغيتي، حتى في البحر كاع انا موجود وقت اللي بغيتي. اخويا احمد عييت، واش هاد ال client كيف ما تعاملتي معاه مشيتي كيما كان الادارة قال لك انا قبيحة، وقالوا لهم ما كتعاملش مزيان، وقال لك مغوبشه. لا ما مغوبشاش، في الحقيقة مغوبشه، انت دايرة بحال خالتي الله يرحمها. خالتك الله يرحمها، الله يكثر خيرك، شكرا. هي ملي كتغضب ملي واخا مبتسمة تتبان مغوبشه d'origine. عندها مشكل مع حجبانها ولا مع ال mâchoire. عرفتي ما تكون شراتها لك يا هذيك الميريكانيه اللي ضحكتي لها على ال sac ديالها. وعلى ماليش قلت لها كاع، قلت لها sac ك داير بحال الشواري. صدقات تهضر بالدارجة، قلت لك شوفي اختي هذاك ال sac راه مشهوري بالثمن واللي عنده بردعات يسحبوا ال sac الشواوي. إيه. allô oui، ها هو قبالتي، واخا انا نصيفطو لكم. واخا سير، راه الغرفة من 1717 راه فيها شي مشكل، غرقه بالماء، يلا. والله مشيت فيها. لا لا سنسور، انت عندك شي حاجة، شو واقع؟ الحب ما يكون عندك ان شاء الله. دابا انت سنسور كتحب؟ لا ماشي كنحب، انا كنتحب، كاين الفرق. شكون هي هادي يا سنسور؟ قول لي. لا خلاها الفنان ديالنا السي حميد الزاهر الله يذكره بخير، قال لك انا عندي ميعاد هذا سر ما عارف واحد، خايف من الحساد اسمها ما نقولوا لحد. اعطوني. صارت 13 صاحبي، 14 ماشي 14. وعلى المعلمين نمره واحدة اللي سيده. على لقيت سبب المشكل، السكون ماشي انا، كون هاد لوطيل هذا مشى الاسود. هكاك سليمة كتبان لي كتحمقي. احمد اش واقع، اش كاين؟ شتي انا الا اختي تكون في هاد لوطيل هزكم الماء. ايوا اش لقيتو؟ قول لي. من بعد نقول لك، انا دابا غادي نكتب واحد ال rapport مبرع على المشكل اللي وقع. انا جيت ارتاح شوية، بقالي سنة ما سافرتش بعد ما مات جوزي. الله يوديه في 60,000 رحمة ربنا. هو الإنسان غيعيش في هاد الدنيا هادي شحال غيعيش كاع؟ عندك حق، ما عنديش لا عيل ولا تيل. عندك أنا قالك، عندك أنا وعندك الله، والله ديالنا جميع. صبري صبري. ربنا ما يحرمنيش منك. قول لي بقى، انت جاي هنا سياحة ولا شغل؟ لا انا خدام، حيت هو في الحقيقة تبارك الله على السي سانسور، كنتي غادي تغرق لوطيل. انا بالعمى، انا مالي شنو درت انا؟ الباط جاك اللي لقينا في ال baignoire هو اللي فرشك. ما تفهموني يا جماعة في ايه؟ جلسي غير جلسي جلسي وجلسي. ياك كنقولوا لكم ممنوع تدوشوا في les chambres ديال ال clients. انا ما دوشتش، انا غير شللت زيدون لقيت الباب محلول والبيت خاوي. سمير. تفهمني مين دول وعايزين ايه منك؟ ها عار امك الا ما تقولتي قلتي. عليها شخصية وقال لها سميتو سمير. شوف انا راه ما شللت غير حيت عرفت راسي ميزابي ما خدامش. مزيان سمير، هذه وحده مدوش في la chambre ديال ال client في ال mise à pied ديالك. علاش انت ما تقولهاش ليا ملي كنت انا وياك في la chambre؟ انت اللي مشيتي بكري قبل. انت مشارك في هذه المهزلة، دابا نتفاهم معاك سير. عن اذنكم، وزي ما بتقولوا بالمغربي اتلاح. وانا راني ما خدامش غادي نتلاح. اجي اجي اجي، غادي تلاح 4 ايام اخرى في داركم، يلا. وانا غنقول لك واحد الاغنية فاعله تركه ديال حميد الزاهر، اجدك تمشي للزين وانت يا راجل سكن وزمانك غلبت الحمى. رشيد الله يعطيك الستر، ما تدويش، خليني انا ندوي. واش عاوتاني غادي دير لي فيها معلمه؟ ايوا صافي يا رشيد، غير حتى ناخذوا les chambres، OK؟ OK، يلا زيد قدامي. يخليك ليلي. Bonjour. Bonjour. الله يخليك، واحد ال réservation بسميت زهره المسعود ورشيد الموتى. D'accord لاله، مرحبا. مادموزيل، عندكم اربعة مكانات، غير وحده من حقها صافي. لا لا سيدي، كلشي محقق. لا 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 لا، وحده اللي محقها صافي. رشيد يا سيدي، كلشي محقق. ما محقاش. رشيد. ما محقاش. اسكت. محقا. غير عزيز عليا بصوت. لاله عافاك، numéro de chambre؟ عندك لاله 1120 سانسور. ما محقا. ودي الناس 1120. تفضل معنا. ميرسي. رشيد. السنسور طالع ولا هابط؟ السنسور راه طالع. إيه، ما مشي عندهم تيصدروني ودني، بغيت ندوز على عينيا، كنسمعش مزيان. الراجل بان لي عندك مغوفل. لا لا، الله يعطيك السر، غير مريض شي شويه. حنا جينا عند واحد الطبيب الماني هنايا باش ندوز ليه، الله يعطيك الستر. لا لا، هذا راه اوتيل ماشي سبيطار، راه الناس كتجي هنا باش تلقى راحتها، ما يمكنش. ها انت الله يعطيك الستر، الا دير بحال ما شتي ما سمعتي. هو راه شوف، راه عادي كيتصرف، غير الا جاتو الحالة كيتجنن. شوفي يا لاله، انا ما شفتش ما ريت. واخا، dentiste. ها انت شوف شوف، هاك هاك، راه نقدر نحتاجك، الله يعطيك الستر الا بغى شي حاجه، OK؟ قول يا احمد، هذاك ال censeur ما عرفت فيه خابر. عاد شفتو مع واحد ال client في la piscine. شتي هذاك راه ما كيقطع الحس حتى كتكون شي عجاجه جاية من وراه. انا نقول لك، ويلي ويلي ويلي، اش هادشي؟ اش هاد الفضيحة هادي؟ سير شوف ليا اش واقع. ويلي ويلي. قال لك لاله بغى يمشي للكوزينه، ديناه للكوزينه، مع ال chef cuisinier تيعرفني، قلنا ما كاين باس. شوية قال لك، قال لهم عطيوني الطابليه، عطاوه الطابليه، قال لهم عطيوني الطربوش، عطاوه الطربوش. وين واحد الساعة قال لهم بدلوا الماكلة ديال النهار، وما يمكنش، هذا راه اوتيل 5 étoiles، كيفاش غادي يبدلوا هما الماكله؟ وواحد الساعة لاله شد الحليب بدا تيخوي على الشلاضه، شد المايونيز لحا فوق الحلوة ديال la crème، والناس مستفين الحلوه، او روني والله الا روني. سي ال censeur سمح لينا، بان لي بحال غادي غير نجبدوا لك صداع في خدمتك. لا ما كاين باس، ما كاين باس، انا مولف هذا الشيء هذا. نيت توحشت شي mise à pied نيت. واش انا هادشي كامل درتو؟ وانت سيدي رشيد درتي. واذا ما زهره ديني للدار وكتفيني تيجي داك الطبيب اللي كنتسناو في المؤتمر. راه ما لقيتش الحبل باش نكتفك. صافي، شي باس ما كاين، شي باس ما كاين، راه كلشي فوق. censeur ياك شي باس ما كاين؟ وراه دابا ال censeur الله يعمرها دار، وولد عمو راه قرا معايا في كليه ديال العلوم في الرباط، ودابا راه ال censeur كنجيو على قبلو هنايا، ياك زهره؟ Oui juste. On s'amuse bien, on s'amuse bien. Très bien، مزيان. سليمه، هي دابا اللي بيبيع الكاسكروطات خصو يكون قاري في كليه العلوم. ولا شي سؤال؟ حيت انا ال censeur تنعرف عنده ولد عم واحد تيبيع الكاسكروطات قدام السينما. شوف، انا ما بقيت فاهمه والو. censeur سير، مازال تابعك الخدمه. هذاك السيد اللي قال لك زعما راه صاحب ولد عمك، بان لك عادي ما به والو زعما؟ واش بان لك انت؟ والله ديك السيد راه مهندس قدو قداش، الله يدير، راه عزيز عليه التفليه، وانتم بنادم دغيا ما عرفتش شنو كتبغيو تردوا. نمشي نشوف، راه قال وصاني، قال لي لا خصاتو شي حاجة نجي عنده، الله يهنيك. الله يستر عليك، هاد الدوزان هو حطيته هنا. واخا. نمشي نعيط للمعلم ونجي. صافي كون هاني. زهره، عندك الزهر، اليوم غادي نسهروا مع قناوه. سوبر، بس بغيت تبقى ليا بخير. لا بخير بخير. الحمد لله. بخير بخير. عطيني ال censeur، عطيني ال censeur. سي عيطي ساسور. سي ساسور، عتقني الله يعطيك الصحة، حيد له هادشي ما كيعرف ليه. اش هاد الحالة السي رشيد؟ راه حشومه عليك، راه اوتيل 5 étoiles، واش بغيتي تخرج علينا؟ صافي هما نشدهم اخويا. شد الفلوس وما تشدش القراق. ها ما نشدهم اسيدي. دي الطربوش. ديري انا داك الطربوش. اش غنشد؟ قول معايا. اش غنقول؟ لا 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 عيشة. لا لا. مولاتي المرجع. لا لا. مولات الواد. ومشينا فيها عباد الله، وإلى جا المدير الدولار والاورو الزرموميه. اش كدير هنا؟ وقولها لراسك، وقولها لراسك، قولها لراسك عباد الله. دابا الناس كاع ضحكوا عليا دابا. انت اللي ضحكتي عليا، انت اللي ضحكتي عليا، همزتك خاوية دابا المدير. ها سير، هادشي اللي بقى خصنا، كملات الباهيه رد كاع. ولا نعم سيدي، انت كتقول لي تهلا في ال client ياك، وال client c'est un roi، ودابا هو قال لي قرقب معايا، انا قرقبت معاه. شنو خدمتك دابا؟ نتفاهم انا وياك، يلاه. انت عارف هادشي كله ساكت. انا لا ما فهمت والو، انا الراجل راه تيكون عادي تيتسيف. حتى انا غادي نكون معاك عادي، عندك 3 ايام ديال mise à pied باش دير خدمتك مزيان، اش داك انت لشي قناوه؟ اللي صقع غا صقع، فين ما كانت شي مصيبة دور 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 وتشير عليا انايا. يا وانت اش بينك وبين هذاك ال client؟ Client بحالو بحال ال client جميع. Client وصافي. Client. طور اللي باين ضحك باقي راجع الله. Client وصافي. زيد يا لاله، ال ascenseur ها. شوفي بلا ما تقولي حتى شي حاجة، شتي بعدا لوطيل كله ولا عارف. الله يعطيك الستر، الا ما غير كمل معنا الخير ديالك. ولا بزاف هادشي هذا، راه ما بقى لهم والو يجريو عليا من هاد لوطيل هذا. غير هاد المرة، غير هاد المرة عافاك، بغا غير يتصور باللبسه ديالك. شنو هو؟ اللبسه ديالك يتصور بها ويردها لك. ايوا انا شنو غادي نلبس انايا؟ لا ماشي هادي، غتكون كتبدل بشي وحده، عافاك عطيها لي الله يعطيك الستر. حبيبتي يا موتي، حبيبتي. الله يرحم الوالدين. كلشي هو هذاك، طلعنا les chambres هذاك الشيء. شكون ascenseur؟ ماشي هذا هو ال ascenseur، ها ال ascenseur ها هو. Ascenseur؟ واش ما بغيتيش تحشم؟ مالك غادي تحمقني في هاد لوطيل؟ والله القسم لا قال لي بغا غير اللبسه غير يتصور بها. صافي انا غنمشي ديك 3 ايام اللي عطيتيني. واش هاد الهضرة هادي كتقال دابا؟ البارح اللوبيا كان خصها تفزي، صافي غادي نجيب العدس، صافي دابا ديروا مع سري بنات ولا شوفوا شنو. Bonjour. بو بو. كيفاش بوبو؟ ياك لاباس؟ Je suis vraiment désolée. سمح لي ما يحسبليش زيزون. هاك شد. لا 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 عفاك، ارى لي لينا، سير خذ les valises. Bonjour. Bonjour Lella, vous avez une réservation? Oui. Merci. Je vous en prie. Maman, أنا غنسبقك la chambre. واخا نعمر ال formulaire ونتبعك. Ascenseur دي السيدة 1117. Bonjour لالا. اسمح لي على قبيلة كيحسبي انت زيزون. لا انا ماشي زيزون، انا غير انت تمتام، والله ما تمتام ولا زيزون. تقاد في الهضرة وانت شفتي الزين تلوى لك اللسان، بغيت لك ascenseur يخرج فيك ان شاء الله. سبحان الله العظيم، انا ديما تنقول مع راسي اللي زين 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 من عند الله. هاكا. ميرسي سيدي، ميرسي. ايوا وتا هي كتبان مربيه وبنت الناس، بنت دارهم ديال الدار ديال العشرة. بصح ماشي انت الاول اللي كتقولها لي، اللي كيشوفها كيقول لي نفس الهضرة. ايوا الله يحفظها وخلاص. الله يحفظها، ولا لا ما تحتاجيش تقولي لي هادشي، باين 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 عليها مزوجه وعندها وليدات زوينين بحالها، لان بحال داك الزين ما تيبقاش. لا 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 مازال ما زوجناهاش، مفشه بزاف وعزيزه، باقا بوحدها. حتى انا. عندك ال passe؟ اه عندي. ايوا حل، شنو كتعاين قبيلة؟ لا، كنت كنتسناك انت تقولي عليا باش نحل الباب. تعايلي هذه كدوش. كدوش؟ ايوا حل. اه واخا. انا عافاك في العشية اجي باش تخرجها شي شوية. ها؟ دابا عيات، نخليها ترتاح واخا؟ واخا، في العشية نجي نساريها مراكش كامل، ما نخلي بها لا حاله من لا. انا نيت حيت ما خدامش. Censure، اش كنت كدير في l'étage الفوق؟ لا، هذوك غير شي clients بغاوني على شي غرض، مشيت قضيتو ليهم. سليمه. بغيت نقول لك ان شاء الله، ان شاء الله وإلا كتب الله غادي نتزوج من هذا l'hôtel ان شاء الله. من l'hôtel؟ شكون هادي؟ لا، ما تعرفيهاش، ما تعرفيهاش ما. Censure، ياك ودي لاباس، مالك على التفركيسه هادي؟ غير شوية وصافي. هذا حيت عندي rendez-vous مع هذيك الطويلة مولات ال caniche، نخرجوا معها. اخويا، انت اللي عندك الزهر في هاد l'hôtel هادي. عندي الزهر في les mises à pied تابعيني انا، مقوصين عليا انا. شوف شوف، ديني معاك، انا ندير لكم guide. لا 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 لا، هادشي دابا انت ما تعرفش ليه احمد، لان حيت هادشي هذا الرومانسيه، ما تعرفش الرومانسيه. هي الرومانسية كتبغي ال calme وكتبغي الوحدانيه. ودعي معايا شي دعوه ديال الخير يسر ليا الله في هذا l'hôtel هذا. سير اخويا ال censure، الله يجيبها لك من الاداره. الله يعطيك التابعه. جيتي؟ معلوم نجي، وهي انا عطيتك الكلمة وما نجيش؟ لا، جيت. واخا، هيا خارجه. بيبا بيبا. شوفي بعدا، انا ما انا لا زيزون ولا تمتم. اه، je suis vraiment désolée، اسمح لي بزاف. ما كاينش مشكل، ماشي مشكل، هانيه. هاك شتاكا. ها انت ديها ساريها، بقى تدور بها، تدور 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 حتى تعيا، ومن بعد جيبها لماما، صافي؟ يلا، ميرسي. شنو سميتها؟ سميتها نينا. نينا. يلا، bye bye. الهضرة الزايدة ما عندنا ما نديرو بها. سليمه، tu prends note. اش قلنا؟ ما نديروش ascenseur؟ ما ندويش. ولا زويتو دابا؟ ما كاين لا client لا bagage. يلا سيروا عليك، كل واحد يمشي يدير خدمته. Bonjour سيدي، عندك شي réservation؟ كاين المدير؟ لا، ما كاينش. شكون اللي بغاة؟ علاش ما عرفتونيش؟ انت هو السيد اللي وصانا عليك، ياك؟ ياه، هو انا. D'accord سيدي، مرحبا بك عندنا. Censure، 1217 للسيد. مرحبا سيدي، تفضل. شوف، عندك تنسى داكشي اللي وصاك عليه. صافي، ما غاديش ندوي. لا، الا بغيتي تدوي الدنيا هانيه، غير دوي. دخلت عليك بالله. والله الا الدنيا هانيه الشريف، اخذ راحتك. الشريف، الله يحفظك. تفضل. نعم سيدي، تفضل. تقريبا عندنا واحد 300، 340 بيت اللي كاينه. نعم سيدي. وميزات، وشحال كاين من شرجم في كل chambre؟ ها الشرجم كاين داكشي على حساب البيوت. نعم سيدي، كاين دابا البيت اللي كتلقى فيه جوج ثلاثة ديال الشراجم، وكاينين اللي ما فيهمش، حيت كيكونوا فيهم غير البالكوات، بالكو جوج. نعم سيدي. هادشي مضخم، قول لي كاين حتى البالكويات؟ معلوم، نعم سيدي. وما شتيش les suites؟ Les suites، نعم سيدي، راه كاين ال suite اللي كتلقى فيه 8 ديال الشراجم وجوج ديال البالكوات. ان شاء الله هاد l'hôtel غادي يرجع من داك الشيء الرفيع. ان شاء الله، ان شاء الله. نعم سيدي، انا راني خدام هنا هاني شي 25 عام، ايوا مكافحين مع الزمان وكنتعاونوا مع ال client اللي جاب الله دولار، اورو. الله يكثر خيرك. الله تفضل. نعماس. الشريف. نعم. هاد la chambre شحال فيها ديال الشراجم؟ لا سيدي، هذه ما فيهاش الشراجم، ولكن فيها جوج ديال البالكوات كبار من داك الشيء رفيع كيطلعوا على la piscine. هادشي مضخم. انا نعم سيدي، شفت ما عندك bagage. انا كنقدر غير بهادشي اللي عندي. ايوا يجعل الله خير، اذا احتاجيتي شي حاجة انا موجود. حتى انت الا احتاجيتي شي حاجة انا موجود. دابا نعطيك النمرة ديالي فاش نكون غادي. الله يكثر خيرك. كما قلت لك لاله، راه جميع المرافق كاينه عندنا في الفندق، كاينه جاكوزي، كاينه le massage. الا سمحتي لي نعم سيدي. سمح لي لاله، كنقول لك ملي نكون مع الناس ما ديرونجيش. اسمح لي، بغيت غير نقول لك على هذاك السيد اللي وصيتينا عليه بخير وعلى خير، ما خاصو حتى شي حاجة، راه في la chambre ديالو هاني. انا اللي ما بغيت تفهم لياش، وهو الموعد الرسمي كاين مع 4 وجا هو مع 3. يمكن بغى يجي بكري هو وصافي. عرفتي شنو، هو راجل متواضع، ما فيه لا بروتوكول لا والو. انا كندوي معاه هو الشريف الشريف. كنقول لك ما تهضرش مع ال client، راه هو اللي هضر معايا. وسير غبر عليا الصباحات ولا مشكلة هذه. سليمة مزيان اللي جيتي، تفضلوا لاله. تفضلوا نعم سيدي. Bonjour. Bonjour Sidi, vous avez une réservation؟ الله يخليك، une réservation au nom de monsieur البشتاوي. 2 secondes. اسمح لي يا سيدي، ما عنديش هاد le nom هنايا. كيفاش ما عندكش هاد le nom؟ ما عنديش هاد le nom في ال système. انت قنا؟ Bien sûr. واش ما عرفتونيش شكون انا؟ اش بغيتي تكون اش بغيتي تكون في ملك الله؟ اش بغيتي تكون؟ هاد البشر كاع اللي كتشوف في هاد الدنيا هادي راه كلهم ولاد 9 شهور. بغيتي تكون؟ تواضعوا شي شويه، تواضعوا، الله يهديكم الله يهديكم. راه شتي والله وكنت تعرف شكون عندنا هنا في l'hôtel تتحشم نعم سيدي. بغيت ناخذ العبارات ديال هنا. اي لا لا، ديال العبارات هذا اللي وين شنو؟ وانت مالك سانسور، خليه يعبر ولا يحفر، ياك وصينا عليه المدير. شوف سيدي، مرحبا بك، l'hôtel ديالك، عبر حفر دير اللي بغيتي. عبر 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 سيدي عبر. الله يجازيكم بخير. عبر. واش متيقنين ان انتم خدامين هنا؟ وانت اش كندير انا هنا؟ غادي نشوفوا. الو السيد الوزير. 2:22. ما يمكنش. الله يخليك، هادشي خصو يوصل للوزاره. ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. واش واحد مسؤول وجاي في مهمة رسمية وتكرفسوا عليه بحال هكا؟ ماشي معقول. حيدي ديك عليا التصرف ديالي والو. فين هو الراجل المهم اللي وصيتكم؟ ما عرفوش السور. سانسور اجي. نعم سيدي. فين هو السيد اللي وصيتكم؟ راه هو. نعم سيدي. شتي ملي جا نعم سيدي والله ما خليناه يدير شي حاجه. انا وسليمه جالسين كنعاونوا في المهمة الرسمية ديالو اللي جا عليها، قلنا ليه حفر ولا عبر ولا دير اللي بغيت، جاب هذا المترو عرفتي، هو تيجر حنا تنجر، هو تيجر، ما خليناه يدير حتى شي حاجه. ولا عباد الله، راه الراجل المهم راك غير قاعد كتخربق، الراجل المهم راه هو اللي جا بهدلنا. وشكون هو هذا؟ وهذاك راه عبد السلام، هذاك راه غير ديال الخوامي. الله يهديك. حصل الهضرة ماشي معاك انايا، دز عندي للبيرو يا عباد الله. عبد السلام مول الخوامي، تبارك الله على الشريف. الله يبارك فيك. كلشي بخير نعماس؟ بخير تبارك الله عليكم، عاونتوني وعبرتوا مزيان. تبارك الله. نوض تقعد، شد المترو ديالك، سير عبر عباراتك راسك، سير، بقيتي ليا غير سير. Bon سانسور عبر، وملي تسالي سير الجرده تحفر. وانا نعمس؟ انت خذ لك واحد 4 ايام ديال ال congé. شكرا نعمس. وانا نعمس؟ حتى انت غادي تاخذ واحد 3 ايام ديال ال mise à pied. سانسور مول الخوامي. قبط قبط. واش مخلي الناس واقفين بال bagage ديالهم وتنعس لي انا؟ كاين شي واحد كينعس في الخدمه؟ راه عييت بالخدمة والله تا عييت. شتي دابا انا كون وقع لي هادشي هذا دابا في اليابان وداني نعس في الخدمة وجا المدير والقاني والله تيزيدني في الخلصة، حيت الى لقاني ناعس هي راه عييت بالخدمه، خدمت بزاف. بقى لك غير اليابان، حنا رحنا في مراكش ماشي في اليابان. لو تسير خدمتك وعباد الله، دابا غيخرج لي عقلي هذا، غادي نتف شعري انايا دخينه. مرحبا بكم نعم سيدي. شكرا شكرا. ما عرفتينيش؟ لا سيدي، اسمح لي. انا رئيس النقابة العالمية لمحترفي ال bagage فرع فاس. وشاد suite في لوطيل في اطار العمل النقابي طبعا. وانت من فاس جيت تتجدر هنا في مراكش؟ واش غادي ندير في فاس؟ المهم اسمع، حنا هنا باش ندافعوا على الحقوق ديالكم ونحسنوا لكم ظروف العمل، واخا راه تحسنات. حنا انا ملي كنت bagagiste كنت كنهز، نتوما اليوم غير كتجروا. كنتي bagagiste. قول لي. نعم سيدي. عندك شي مشكل في الخدمة ديالك؟ المشاكل واش غادي نقول لك؟ بعدا غير الخلصة والو، ما تدير والو، اش غتقضي بها، اش غدير بها، وال pourboire ديال حنا بغيتي دير شو. دابا خصك تطالب بالحقوق ديالك. ياك. واول حق هو الحوار وتعويض نقص في ال pourboire. ياك. سير لهلا يخطيك. نعم سيدي، الحوار نقص ال pour وصلنا. نعم سيدي. حي. ماشي شغلي انا، كنطالب انا بحق الحوار. واش هادشي اللي قاعدين كنديرو من الصباح ماشي حوار هذا؟ هي قول دابا درنا الحوار، انا ما عرفتش قلت وكنطالب عاوتاني بالتعويض على النقص في ال pourboire. يلاه. هاي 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 على سانسور طالع للسما. دير سوق راسك. سانسور، عرفتي اش غدير؟ سير خدمتك، سدينا باب الحوار. ها؟ كيفاش سدينا؟ بقاو غير حاضيني نتوما، سي حقي غادي ناخذو وبقاو نتوما ساكتين على حقكم، سوا اليوم سوا غدا، الحقوق ولا بدا. اهلا سي سانسور. اسمح لي وليت مبرزتك. نعم سيدي. لا ما كاين مشكل. امضرة اش درتي معاه؟ واش غادي ندير معاه؟ سد عليا باب الحوار. عادي، دابا خصك تطلع ال niveau. تبقى الفصل 17 من قانون راحة العمال، خصك دابا تعتصم. لا احتاجيتي شي حاجة انا هنا. نعتصم. وراه سديتي عليا باب البيت. اسانسور هادشي حشومه اللي داير لينا في l'hôtel، والناس موقفهم بال bagage ديالهم قدام l'ascenseur، راه عيب هادشي والله الا حشومه. بلاتي بالك شنو الفوضى ديال البيت هنايا؟ سمع اسانسور، غدير خدمتك ولا سير بعد مني من هنايا. نوض الله يعطيك، بدل الساعة باخرى، نوض بدل الساعة باخرى، هذيك هي الطرش اللي تبقى الحقوق ديالك، خلي السانسور مسدود. شنو؟ نوض اسانسور، قلت لي غير نوض خدم. ما غاديش نوض حتى يسوي معايا المدير الوضعية ديالي الحقوقية. انا غادي نسوي معاك دابا الوضعية. sécurité، هزوا علي هذا من هنا، انت غادي تشوف كيفاش غادي تسوى الوضعية. هز سوا اليوم سوا غدا، الحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا غدا، الحقوق ولا بدا، سوا اليوم سوا. بس ماشي صحابكم الفوضى في البلاد ولا شنو؟ حطوا السيد القايد. واش كتعرفوا بلي هذه سميتها مصادرة الحق في التعبير وقمع الحريات العامة؟ تبقى الفصل 777 من قانون حريات العمل. انتم ايها المنجميون ايتها المنجميات راكم كتعرضوا نفوسكم للخطر يوميا. اسمح لي نعامس، هذا راه اوتيل ماشي منزل. عفوا. انتم عمال الفندقه بانخراطكم في النقابة ديالنا انتم الفائزون. السي سنسور، قل لي. نعم سيدي. شحال رقم البطاقة العضوية ديالك؟ بطاقة؟ شنو البطاقة؟ بطاقة العضوية في النقابة. لا انا ما منخرطش، انا ما منخرطش. وانت؟ انا منخرط غير ما مكوتيزيش. وانتوما؟ حنا ما منخرطينش. وانتم؟ ملي تنخرطوا خلطوا عليا هنا في الصونه. ايوا سمعتي قال لك الزيادة في pourboire. سير خدمتك، سوا اليوم سوا غدا. Et alors nous, on n'a pas d'augmentation. Malheureusement, pas pour nous. سنسور، اش اش داكشي اش كاين عاوتاني؟ هو فرح. فرح كاينه شي حاجة كتفرح في هذا l'hôtel هذا؟ لا غير فرح اسيدي، نتوما les bagagistes زادوكم في الخلصة. دخلت عليك بالله. هي والله العظيم. لا سليمة، دخلت عليك بالله. والله والله. العز العز، شتي الاعتصام وما يدير. دابا حنا بحالنا بحال اليابان، ما كاينش شي فرق بيناتنا. اعتصمي اعتصمي تنتي اعتصمي. هادوك les mises à pied ديال هاد العام كلهم خصهم يتحيدوا، كلهم يتحيدوا. بسم الله الرحمن الرحيم، هاد جوج دراري تيطيروا مع الطيور، روبلو لوطير هاد النهار هذا. الله يا خويا الله، واش داو ليك هادو؟ غير دراري صغار وزيدوا باين عليهم مربين ولاد عائلة. ولاد العائلة، تبارك الله على التربية. لا ولاد العائلة، سيري شوفي ولاد العائلة. بيب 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 بيب. عندك عندك. اش جاب لكم غير نتوما يا هاد المسوقه في هاد الاوتيل؟ اش بغيتو عندي هاد النهار؟ اش بغيتو عندي؟ اش بغيتو عندي؟ اجي، واش نتوما ما غتساليوش من هاد البساله ديالكم هاد النهار ولا شنو؟ شوف، الا ما مشيتيش بعتي منا غنمشي دابا نقول لبابا. حشم شوية، احترم الناس اللي كبر منك. سمح لنا يا شريف، ما نعاودوش. زيدوا، غادي نطلعكم لبيوتكم دابا. اكساسو ممنوع على الدراري الصغار. ممنوع على الدراري الصغار، انا غنطلع معاكم. زيدوا طلعوا، يلا زيد. في ال quatrième نتوما ياك؟ حنا في ال quatrième. اجي اجي. يلا نمشيو قبل ما يجي. اجي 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 انت اجي انت sécurité انت. بس ما كايناش واقع. جوج ديال الدراري صغار محبوسين في l'ascenseur. جوج دراري صغار؟ اييه، عيط ليا. الو sécurité، كلشي هنا، جوج دراري واحدين في l'ascenseur. اش من جوج دراري؟ علاش كتعيط على la sécurité؟ عيط ليا على كلشي حضر عندي هنا. عيط ليا على المدير ولا عيط على كلشي. كلشي حضر هنا، كلشي، وعيطوا على المدير حتى هو. يلا جوج دراري اصاحبي غيموتوا في l'ascenseur دغيا. يلا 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 سيدي. دراري واحدين كلشي هنا. خويا غيتخنى. صافي ولدي، صافي صافي، ما تخافوش، حنا ماجيين. صافي صافي، عافاكم غير سكتوا سكتوا. اوريك على البطونه الصفراء. فين والديكم؟ فاين هي ماماكم؟ فاين؟ فينا هو باباكم؟ فينا هو؟ قول لي واش عندك شي اختين؟ فاين هي ماماكم؟ سكتونا، سكت. واش انت بعدا؟ اش انت كتقول لاختك؟ شغلك هذا؟ الصفراء ما كنت لاجر. انا معاك بنتي لاجر، حياني l'ascenseur. عافاكم الدراري كلشي. عندي فكرة. اشنا هي؟ شوف انت سولهم فين واقف بهم l'ascenseur. فين واقف بكم l'ascenseur؟ صافي يلا ساعة ساعة. زيد زيد زيد، هز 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 هز، زيد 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 زيد. صافي، هادشي علاش فضحنا المندبه كبيرة والبيت فار. اجي يا ولدي، شي باش ما كاين. لا سامي. كيفاش توقف لكم l'ascenseur؟ الراجل ويوقف بعدو. ياك قلنا لكم ممنوع الدراري الصغار يركبوا وحدهم في l'ascenseur، علاش ركبتوا فيه بوحدكم؟ عمي، عرفتي هذاك اللي كيكون تحت؟ هذاك اللي ال bagagiste. Bagagiste هذاك هو اللي قال لنا طلعوا ما تخافوش، ما بقاتش ممنوع. Ceinture. Ceinture. يا ولد الحرام، يا ولد الحرام. هربوا هربوا بنتي، هربتي la piscine، هربوا. شكاين حسبنا من بعد نفسر لك. هرب في la. اسمعني، suivez-moi دغيا. دخل دخل دخل، زيد زيد زيد. تعالي، راهم مخبعين هنا. زيدوا لمكم نتوما، زيدوا. اللي هضر فيكم نقطع عليه الحس في نوبه. مسامحة مسامحة، من اللي خرجت عليه بعد. الله اكبر، تينا بيا. واش اش كاين؟ والو سيدي المدير، راه الدراري كانوا تيلعبوا بالبالونات وما يتفرقعوا لهم. S'il vous plaît, y a-t-il quelqu'un pour nous expliquer ce qui se passe؟ زيد لنا العب. سير ما ديك الكلام. وانت مولا المشاكل كلها في هاد الاوتيل، انت بتخرج عليا. انا ولدت لي القوق في راسي، نوتي لي القوق في راسي، نوتي لي القوق في راسي. الشريف، علاش ما بغيتيش تعطيني هذاك ال sac نهزو حتى هو؟ ما عرفتش. ايوا سيدي، هذاك ال sac ما كيتهش، هذاك ال sac راه فيه 20 عام. ياك ما فيه شي سلاح ولا شي حشيش ولا ديال شنو؟ صافي بانت لك انت غير 20 عام الحبس. ايوا سيدي، هذاك ال sac راه فيه 20 عام نتاع الصنعه، فيه 20 عام الخدمه، فيه 20 عام العلم، فيه 20 عام السهير، فيه 20 عام نتاع التماره. قول لي ديال الخدمه وهي غادي تكون فيه شي تقرقيبانيت ياك؟ ها؟ وتيبان لي بانه هاد الهضرة نتاع الكبار اللي عندك. وغير ومع التجربة والخدمة والناس قول لي. نعم. ضرب مع واحد ال bricole. نضرب معاك انا هاد ال bricole هذا، اش كندير انا هنا لما نضربش؟ وكاين بعدا شي واحد ما كيبغيش ال bricole؟ انا نضرب، خصوصا الا كانت فيه شي جعبه مزيانه. جلس. ايوا شتي هاد النوس 20 عام وانا كنصاوب فيه وانا كنبدع فيه. ما لقيتي شغل انت؟ راه هذا تمشي للسويقه تشري هذا ب 150 درهم، 200 درهم كاع لا كثرتي. هذا سيدي راه ما كيتباعش، انا اللي اخترعته، آلة الطفولة. شتي هذا بمجرد ما يقيسو بنادم، يعنقو بنادم، كيرجع بعلوك tout de suite. قول لي اش بان لك؟ جرب ها واحد 5000 درهم. 5000؟ انا نجرب. علاش انا ما عمرني عنقت شي nounours، انا نغامر معاك، ولكن تعطيني مليون. متفقين. متفقين. يلا هاك شد. بلاتي بلاتي، حبس هكاك. عنقو، يلا عنقو. ها هو. يلا هكاك. قول لي على شحال تبقنا قبيل؟ 2 دراهم، 2 دراهم. لا، غادي نعطيك هي درهم. لا لا لا، 2 دراهم، درهم سيبي اليوم، درهم سيبي غدا. يلا نوض نوض نوض، تلعب مع قران. 2 دراهم. واش تلعب مع قران؟ 2 دراهم. Mais super. ساسور ساسور. مذوقات، مذوق عندي الدك الدك، مذوقات. واش حماقيتي؟ دابا يشوفك المدير. انت هو مذوقات مذوقات، عندي الدك عندي الدك، مذوقات مذوقات. اجي سي المدير، اجي. ها هو ساسور تيلعب. اجي اجي، كيفاش خلي الخدمة ديالك قاعد كتلعب هنايا؟ عييت عمي، عييت، خدمت خدمت، خليني نلعب. عافاك عافاك عمي، عافاك. شوف هذيك بنت الربح راه ما تصلحلكش معايا، سير تخدم. الشكامه الشكامه، عافاك عمي، نلعب غير شوية غير شوية عمي، حابة فيك حابة فيك. سنسورة تعرف تلعب زدان بوربح؟ تنعرف نلعبها. راه نلعبوها. زيد. زدان بوربح. زدان بوربح، زدان بوربح. غلبتك. لا، ما علاش غلبتيني؟ لا لا. غلبتك 3 مرات. اللي يخسر خاصو يشرب بيدو تاع الماء. لا، نشرب بيدو ديال الماء غادي نتزوى. لا لا لا. ولا je m'en fiche الا شربتي بيدو تاع الماء. لا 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 لا، ناري ناري ناري، عمو المدير ما كيبغيش تلعب في ال ascenseur. لا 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 لا، نلعب معاك كل شيء ال ascenseur. لا. اجا نلعبوا ليه. يلا نمشيو نلعبوا في هذاك الاخر. أي. خفت لا يكون ولدي خرج من l'hôtel. لا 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 لا، راني سولت l'agent sécurité قال لي انت دري صغير ما خرجش. عمي انا كيبقى يضربني. ويلي واش حماقيتي يا سنسور؟ اش هادشي؟ واش تتخدموا المستين في l'hôtel؟ لا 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 لا، يكون لا لا لا، سمح لينا. السانسور خاص تمشي لداركم تدير عقلك وتجي. سير. بصح عمي غدا ما غاديش نخدمو، ما غنخدموش حبافي. هذا راه حماق بالمعقول. عيطي لي على الطبيب وطلع حماق دابا. سنسور سنسور، دابا نوبتي، دابا نوبتي. الله يرحم والديكم، راني غير عنقت نونورس وليت بعلوك. وثقوا بيا، سولوه، هذا هو، سولوه سولوه. دابا نسولوهم اللي نجيو عندك للسبيطار. يا قلت لك راه بالمعقول حماق. لا لا، حماق سنسور هاد المرة. واش كاين شي واحد اللي كيولي هكا بمجرد ما يعنق النونورس؟ هاك شد هذا. Excellent. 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 سليمة، ازي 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 تلعبي معايا، ازي لازم تشوفي ازي. زيدي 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 زيدي، لا ديري لي هاد الكرافيطه. لا يا تغيس يا زوالك، ماني فيها. Très bien. سليمة اسمحي لي، شنو هو البرج ديالك؟ اش هاد السؤال هذا؟ عندي الثور. علاش؟ سبحان الله العظيم، الله كيعطي لكل واحد البرج ديالو على قد نيته. ياك اساسو كتعرفي دابا انايا ثور انايا. ها وشنو هو حتى هاد البرج ديالك؟ يلاه كاع. انا الدلو. الدلو السطل. سبحان الله العظيم سنسور، بحالك بحال السطل، غير هو تيقيل نازل طالع في البير وانت كتقيل نازل طالع في ال ascenseur. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة سليمة؟ Ça va؟ الحمد لله. كيفاش عرفتي سميتي؟ كنعرفك مزيان. مالك مخلوعه؟ لا ما مخلوعاش. من نيفك؟ مالو؟ قد حجبانك، قد حجبانك، نزليهم نزليهم. شتي انا وانتي هكا صحابات صاحبتي. ولكن انا ما كنعرفكش. ولكن انا كنعرفك. ياك السيمانة اللي فاتت كنتي في بوزنيقه، ها، ودرتي ال jet-ski وتغديتي في البحر. اللي سمعك شي واحد راه واحد ما فراسو كنت في بوزنيقه. كيفاش عرفتي هادشي وانتي نازله عندنا هنايا في l'hôtel وما كتخرجش من la chambre ديالك؟ انا كنعرف هادشي كله هنا، كنعرف هادشي كله. كتعجبيني، كيعجبني ندخل لعندك لهيه. بلي مارا السيمانة الجاية غادا الافرانه، عندكم مهرجان انت وصحاباتك. ما تبقاش تاخدي لي ديك صحاباتك، راه شوية خايبات. بدلي شوية صاحبتي، بدلي. بياتريس، هادشي j'ai trouvé une solution لكاع المشاكل ديالي. اش من problème عندك؟ لقيت واحد شوافه، une voyante، كتشوف لك هذاك الشيء اللي غيوقع ولا كتفكري فيه. واعرة. انا شوافه؟ J'y crois pas du tout. Non, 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 pas du tout. ياك؟ ايوا خليك بايره. وبزاف عليك. C'est moi qui va se pas marier. اها ايوا سيري، انا عارفه هاد بياتريس كتلقي على عاد شوافات. باغا مصطفى ال maître nageur. سميتك سانسور ياك؟ كتعرفيني؟ باك سميتو ابراهيم ومك سميتها فاطمة. فين كتعرفي انت امي وبا؟ كيف خدتي ديك خالتك شوية لاباس؟ شوية الحمد لله. واش انت من الفاميله ولا شنو؟ كنعرفهم كلهم. لا ماشي كتعرفيهم، انت كتبان لي انت شوافه، كتشوفي ولا شنو؟ كنشوف بالليل. بسم الله. ولا شوافه، الله يرحم والديك لما شوفي لي المدير ديالنا ديال هاد لوطيل، شوفي واش انا كنعجبو. اليوم نشوف لك، كون هاني. عمل لا تتعرفيني؟ ياك انت هو احمد الصيانة. ايه. واش كنتي كدير البارح في جامع الفنا مع القوريه؟ كنت هي تندورها واحد شوية. ما كدور واحد شوية وكتصور لي مع القروده، ما كتحشمش. اش من قوريه بعدا؟ القوريه ديال البيت 1212. غلط. شوفي انا راه احمد الصيانة، بغيتي الثلاجة نقادها لك، التلفازه نقادها لك، ال réseau نجيبو لك، يستريني على غلط. نزل نزل. نزل نزل اصاحبي. هاد الخطرة الا بغيتي تاخذ الجعبه ديالك في الزرابي اللي كتبيع الكوار، حاول عليهم شوية باش السياحة ديال هاد البلاد تزدهر. الحمد لله اختي، شفتي لي المدير ديالنا واش كنعجبوه؟ cool، كتعجبو بزاف. او انا كنعجب المدير؟ ما يمكنش. قلت لك كتعجبو. كاتي كاتي كاتي، فاك الا كان عندك شي وقيت بغيتك تعطيني غير l'adresse ديال المحل فين كاين، غنجي نزورك ان شاء الله انا والوالدة واختي وبنات خالتي وصحباتي كاملين، وبقى نشوفك حتى ال client. ولاش غتزوريني زعما انا الزاوية؟ لا بغيت نجي نجلس معاك وتقول لنا شنو كاين، فين غنمشيو وشنو واقع. انا اليوم راني مازال هنا، جيب لي سمياتهم وكنياتهم، اليوم نقصر لك عليهم. فين هي؟ ها بنتي، واش كتشوفيني بالمعقول؟ معلوم انت المدير. عشتك داير en route vers مراكش. اجي اجي اجي، كنتي كتقهوى مع صاحبك عبد الغفور في كازا باللي مرة في الليل. صافي صافي، بركة علينا نشوف انا. صافي صافي كاع ما نشوف لك الهلا كي بقيت نشوف لك، وتنتوما ما غنشوف حتى واحد فيكم وغنبلوكيكم كلكم. لا فعر الله، علاش باغا تبلوكينا؟ حنا ما درنا لك والو، ياك المدير هو اللي كاسكي. دابا نتفاهم معاك. علاش النهار الاول اكسبتيتوني؟ علاش في ال groupe ديال l'hôtel وكنبارطاجي كاع داكشي اللي ما كيعجبنيش ديالكم وكندير عليكم j'aime. دابا ما بقيتوش عارفيني انا شكون انا. شكون انت؟ انا هي كوكيتا لوليتا، ديما مكونيكتي معايا باللي مرة داير المدير العظيم في الاوتيل الكبير، وداير في ال profil ديالك عندك تصويره عندها 35 عام. اجي، وكيفاش عرفتي انا كنعجب المدير؟ فاش كتلوح شي تصويرتك ديما هو الاول كيدير لك عليها j'aime. انا ولكن انا ما عنديش هاد كوطا لوليتا في الفيسبوك ديالي. انت عندك متقية الرحمن. هي انت اللي كتصيفطي لي ديك ديال ان لم تنشرها فان الشيطان قد منعك وسيدمر جهازك. وعلاش ما كتنشرش؟ غير الشيطان نيت هو اللي كيمنعني وصافي. وانا يا اختي ياك انت هي اللي داخله بكاتي عندي، ياك هذيك سميتك؟ لا داخله عندك بسميتي الحقيقية خديجة. لا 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 تصارى بزاف هذه. انت قاعد جلس معايا بعدا، عندك 3 ايام ديال ال mise à pied. يلا ما نشوفك هنا، سير.